في 5 دقائق تنجموا تعملوا des muffins ساهلين وبنين على الاخر، وزيد من غير ما تستحقوا ميزان. يلا تبعوني. نستحقوا عظمتين عليهم نص كاس سكر و sachet sucre vanillé، ونخلطوا مليح لين يتحل السكر. نصبوا نص كاس زبدة ذايبة، بعد نزيدوا كاس حليب وديما نخلطوا. نحطوا زوز كيسان فرينة، 10 جرامات خميرة مرطبات، 50 جرام pépites de chocolat، 50 جرام fraises séchées ورشة صغيرة ملح. توا نحطوا شوية من ال préparation اللي حضرناها، وفي الوسط نحطوا معجون fraise متاع زينة 100% غلة وبدون منكهات مضافة، ومن فوق نزيدو نغطيو بال préparation اللي حضرناها ونرشوا كعبات pépites de chocolat وندخلوهم لل four 170 درجة مدة 15 دقيقة. وهكا نكونوا تحصلنا على des muffins ساهلين وبنين على الاخر، وما تنساوش تجربوهم وتعطيوني رايكم في commentaire. تو يلا نتعداو لل dégustation.